زين عموري، انت شنو تريد تتزوج يعني؟ اي وحده. زين، واذا ما اقبل اني؟ اذا انا ما اقبل؟ لك بجد وحده بيك هالطول هيجي. اي بابا، انا اشتري لك الالعاب وهاي وخلي نروح زواج، يعني ما نزوجك. ما نتزوج. ها؟ نتزوج. تتزوج؟ اي. احنا ما نريد تتزوج. مصاريف. وين اوديها؟ وين اخليها؟ تنام يمي. يمك؟ اي. لا والله، انت صغير بعدك. هي صغيرة. اي؟ لا. انت تحبها؟ اي. من هي هي؟ رنا. وين بيتهم؟ بعيد. اللي مو خاف ما تحبك هي. لا تحبني. هي قالت لك انا احبك؟ وانت تحبها؟ اي. خابرتها؟ اي، لا، ما خابرتها، هي دقت علي من اليوم من كان بيتنا قديم، قالت لي انا احبك. وانت هسه تتزوجها؟ اي. بس بابا بعدك صغير انت. صغيرة كبير. هي صغيرة؟ اي. انت شو تريد؟ انا صغيرة. تتزوج؟ اي، صغيرة. بابا ما يصير تتزوج، انت بعدك صغير. لك صغيرة. خلي يروح عن موضوع الزواج، عوفه. شو تريد شو تريد؟ تتزوج؟ لا حبيبي، خلي ولا الموضوع، عوفه. شو تريد حبيبي، شو تريد؟ بابا شو انا شو اسوي انا؟ شو اسوي؟ انا شو اسوي هسه؟ جيب لي واحد. شو تريد؟ شو تريد؟ شو تريد؟ شو تريد؟ شو تريد؟ بس قول لي شو تريد؟ واذا ما زوجك شلون؟ اذا ما خليك تتزوج؟ انت يعني؟ هذا واحد بالشارع، ما علينا بيه. اذا انا ما قبلت اتزوج شلون؟ تقبل؟ لا ما اقبل. شو تريد؟ شو تريد؟ بس قول لي شو تريد؟ شو تريد حبيبي؟ انا احبك انا، شو تريد انت؟ تتزوج؟ وما عندي وحده اجيب لك اياها، ازوجك اياها. ما اعرف وحده، ما اعرف وحده انا. انت دليني على وحده اجيبها. من هي تحبك؟ تحب من انت؟ رنا. رنا؟ من وين دل بيتهم؟ بعيد مني. مو خاف ما تحبك. ما تحبني. وانت خاف ما تحبها. احبها. وتبي تتزوج. يعني اروح على بيت على اهلها اقول لهم؟ اي. على ابوها وامها؟ اي. نعطيهم فلوس؟ اي. وخاف تضوج من عندها انت بعدين. لا ما اضوج. مو هي خاف تجي هنا تضوج وتبسطها انت. لا. يعني ما يخالف، انا اقبل.